مالك يا ابني في ايه؟ العربيه بتاعتي اتخبطت وعايز اتصلح ب 2000 جنيه. يا ساتر يا عم ما تقلقش، كل حاجه هتتحل. تتحل ايه؟ دي عايزه 2000 جنيه، انا ماشي. طب بقول لكم يا جدعان، حسام ياما واقف معانا وعربيته دي شلتنا كتير، انا بقول نجمع ال 2000 جنيه من بعض ونديها له. خد يا استاذ، اتفضل. ايه ده؟ 1000 جنيه بس؟ خلاص اكمل انا 1000 من عندي مش مهم. يا اسطى امورني يا راسم. النبي كنت عايز اصلح العربيه دي. بس كده نص ساعه اكون خلصتها لك. تمام كده يا باشا، العربيه خلصت. حسابك كام؟ 2000 جنيه زي ما اتفقنا. امسك يا باشا. عملت ايه؟ صلحت العربية؟ الحمد لله صلحتها. أي خدمة يا عم عشان ما تقولش حرينك من حاجة أهو. خدمة ايه؟ انا مش فاهم حاجة. مش مصطفى اداك فلوس عشان تصلح العربية؟ فلوس ايه؟ انا ما خدتش حاجة. ده مصطفى لم مننا فلوس عشان يديها لك تصلح العربية. يبقى ضحك عليكم وخد الفلوس وهرب، راح سويسرا. سويسرة ايه يا عم؟ دول 1000 جنيه. استنى مصطفى جاي اهو. ايه يا جدعان؟ عاملين هيصه ليه؟ انت ما اديتش الفلوس لحسام ليه؟ ما انا ما اديتهاش لحسام، انا اديتها للميكانيكي وقلت له ما ياخدش منه فلوس. ما الميكانيكي خد مني 2000 جنيه. يبقى انت كده يا مصطفى نصاب. ما ممكن حسام هو اللي يكون نصاب، كلموا الميكانيكي هنا هتسالوه. معلش يا باشا، ممكن تجي لي عشان في حوار؟ خير يا باشا. هو انت مش واخد مني 2000 جنيه؟ انا؟ ايوه. انا ما خدتش حاجة. ايه؟ شفتوا؟ حسام هو اللي نصاب اهو. يعني بتحور علينا يا حسام؟ بحور عليكم ليه؟ وانا اصلا ما طلبتش منكم فلوس، وانت لو ما نطعتش هكسر عظمك. خلاص انا هقطع دلوقتي. اتفضل قول الحقيقة. خلاص هقول. هو حد من التلاته اللي واقفين دول اتفق معانا ناخد فلوس من حسام وفلوس من مصطفى وقسمها معاه بالنص، والحد ده يبقى اقول لك انا بقى الحد ده يبقى مين؟ انت كنت امبارح لابس تيشيرت ما يسواش 3 جنيه على بعض، النهارده لابس تيشيرت ما يسواش 2 جنيه على بعض، يبقى مش انت. وانت غيرت نضارتك الربان ولبست نضاره ابوك، يبقى مش انت، يبقى هو ده. عيب عليك، هات الفلوس. يبقى ده ضاعت. ضاعت؟ ايه يا عم بهزر معاك.